اكو شيء بالخضروات هيك يصير كبره، وينحط على الزلاطه، تمام، وينحط على المرق الطماطه، شنو هو؟ رجيه. لا حبيبي. دجاجه. لا. هذا خابر اخوي الكبير. خابر حبيبي. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. انا مسابقه على البرنامج. حبيبي. اكو شيء من الخضروات يتخلى مرات للزلاطه او يخلونه بالمرق مال الطماطه، شنو هو؟ اي حبيبي، عارفه. اي، بكت الله، شنو هو؟ العنب. لا لا، مو العنب. لا، مو الرجي. الرجي. يلا تمام. لا، الصراحة ما اعرف، وجه للمتابعين. خلاص، المتابعين، اكو شيء هيك بالخضروات ينحط بالزلاطه وينحط عليه مرق الطماطه، كتبوا لنا بالتعليقات اللي يعرف.